صباح الخير عليكم ومرحبا بكم سور لاشين يوتيوب لا بيل اسيت دي زاد. راني معكم اليوم باش نديرو دي ساندويتش بالبطبوط. حنديرو بطبوط اليوم جاي خفيف بزاف. ان شاء الله تسيوه باسكو سي اون تري تري بون روسيت. اون فا فير اون ماريناد بالبولي باش نديرو هاد البطبوط اون ساندويتش. واش عندنا كوم انغريديون لهنايا؟ عندي هنايا 3 كيلات تاع فارينه، دونك 3 mesures de farine. كيلت انايا بهذا الكاس اللي راكم تشوفوا فيه. دونك 3 كيلات فرينه نزيد لهم كيله وحده تاع دقيق ديالي. هنا يلزم يكون رقيق كامل فيهم الاكسترا، لا سمول اكسترا فين هذيك تحت الرقيق. كاين رقيق واللي يجي تحت الرقيق هذاك. واش نزيد ندير له لهنايا؟ عندي الملح بيان سور كل واحد كيما يحب. هذا هو الملح، دونك l'équivalent تاع une cuillère à café. ونزيد له مغرف كبيره تاع السكر. فوالا هادو هما لي زانغريديون. نزيد الخميره، فوالا الخميره تاع الخبز. عندك مغرف يعني معمره بيان. عندك une cuillère à soupe de levure chimique plutôt levure de bière. خميره تاع الخبز. نزيد ندير هنايا زيت. عندي de l'huile 2 à 3 cuillères à soupe، حتى 3 cuillères à soupe تاع زيت huile d'olive ولا huile نورمال. نجي نطم الدقيق ديالي. هاد الدقيق راح نطمو بالماء تياد. نورمالمون ياخد، انا حنكيل بالكاس اللي كيلت به، هو راح ياخد لي نورمالمون كاس وشويه. مي وشنو نبدا نزيد بالعقل ونطم العجين ديالي. هاي العجينه ديالي ابري ما طميتها. دونك سا ما بري كاس، ما لحقش كاس ونص، يعني ما لحقليش كاس ونص تاع الماء. نجي ندلك لاباط ديالي نعجنوها شويه. فوالا نعجن لاباط ديالي حتى تولي فريمون طريه. فوالا باش من بعد نبداو نخدمو في ديريكتومون بلا ما نخلوها تخمر. هاوليك العجين ديالي لهنا ابخي ما عجنتو كيما راكم تشوفوا فيه راهو طري يدير نبابل كي يبدا يترتق. عرفوا بلي العجين ديالكم راهو واجد. واش نجي لهنا قبل ما والو، قبل ما نخليه يخمر، نجي نقطع اي جو في دي بول. فوالا بلا ما يخمر ديريكتومون نقطع وندير دي بول. راني حطيت هنا شويه فرينه نعاون روحي بها باش نخدم البطبوط ديالي. عندكم هاد لا ميثود بارابور كيما نقولوا لو ديامتر تاع لي بول، يعني الحجم تاع الخبز تاع البطبوط ديالكم. كل واحد يدير كيما يحب. moi je vais faire des boules هكذا comme c'est des sandwichs. راح نديرهم دي بول هكذايا، يعني ماشي كبار بزاف ماشي صغار بزاف. مي سينو اذا حبيتوهم كوم يعني اميزغول ولا اون اونطري، تقدروا واش ديروا لاباط ديالكم هادو تحلوها بالحلال وتجو sur maximum 3 cm وتجو تقطعوها بدي زامبورت بياس هكذايا لا ديمونسيون اللي حبيتوها اي اوسي لا فورم اللي تحبوا باش ديروهم صغار. انا كوم جو فوزي دي قلت لكم حنديرهم سو فورم دو ساندويتش. اي بان لي بول ديالي راني حنديرهم شويه كبار، راحاش نحلو ديريكتومون بالحلال. فوالا نكمل. هاني حنقطع لاباط ديالي. جو في دي بول ونخليهم يريحوا اون 15 دو مينوت باش نبدا نحلهم ابري ان شاء الله. هاو البطبوط ديالي هنا راني كملته. درت 8 بول باسكو قلت لكم راح نديرو شويه كبير. نخليه هنايا نغطيه بحاجه نقيه ونخليه يريح ابوبري اون 15 دو مينوت. هنا كيما راكم تشوفوا بو دو 5 مينوت لاباط ديالي راهي ريحت. نجي نحطها هنا. راني حكمت سربيته نقيه درت فيها شويه دقيق رشيتها بالدقيق. نجي نحكم لي بات ديالي لي بول ونحطهم
على السربيته هذيك. هاد لوبيراسيون جوغي بو نديرها مع الاول، كنت نحطهم ديريكتومون هنا في السربيته، نحكمهم ونحطهم هنايا ديريكتومون باش نخليو ليسباس بيناتهم باش نجيو نقرصوهم. فوالا نعاون شويه بلا فارين بلوتو بالدقيق، ندير لهم شويه دقيق هكذا من الفوق، ونجي جابلاتي هكذا بصباعتيا لي الخبز البطبوط ديالي، نديروهم رقاق يعني سور واحد 2 سنتيمتر. فوالا نعاون قلت لكم ندير شويه هكذايا دقيق الرطب هذاك كامل كيما قلت لكم مقبله. فوالا نحلهم هكذايا بيدي وهنا نخليهم يخمروا. فوالا انا نكمل لوبيراسيون هادية، نغطيهم ونخليهم يخمروا باش ابخي نجوزو نطيبوهم ان شاء الله كيف ابخي ما خمر لي نجي نحطو لهنايا باش نطيبو. انا سخنت المقله، لو فو يكون ماشي فريمون موين، شويه فوق الموين، يكون قوي، يحب البطبوط باش يتنفخ، يحب تكون سخانه بزاف. راني حطيته لهنا ابان نحسب اون فانتين دو سكوند ونقلبو ما نخليهش يطيب. هنا راني قلبته فوالا فيت في، ما نخليهش يطيب ونقعد هاد لوبيراسيون نعاود فيها بليزيور فوا شويه هكذا برك، ونزيد نقلبو الجهه الاخرى ونقعد نقلب فيه حتى يتنفخ لي. فوالا هاو تنفخ لي هنايا كيما راكم تشوفوا. فوالا راهو منفخ بارتو. فوالا خبزي يجي فارغ من الداخل، نقلبو نزيد نطيبو شويه على الكوتي الاخر. فوالا وراه واجد. pour la marinade تاع لو بولي ديالنا تاع لي ساندويتش. دونك واش عندي هنايا؟ عندي ان بلون دو بولي كنت قطعته هكذايا صغير، زدت ربيت لهم لهنا زوج سنينات توم، دونك صدر الدجاج، وزدت دو غوس داي زوج سنينات توم ربيتهم. نزيد ندير شويه فلفل كحل، دونك بافغ نوار، راح نديرو ايبيسي شويه حار. دونك عندي هدايا فلفل حار مدروس يعني بلوتو اون بودر، هدايا حار ما حاش ندير بزاف، ندير شويه برك وصافي سولون لو غو. عندي لهنايا شويه كركم، فوالا ندير شويه نتاع الكركم، نزيد ندير شويه تاع لو كوري، البولي يحب لو كوري، شويه تاع الكوري فوالا، وشويه تاع الزنجبيل هكذا تانيت شويه نعصر لهم شويه قارص. فوالا نعصر شويه قارص، ندير زوج مغارف كبار تاع الزيت. فوالا نجي ندير ياغورت ناتور، اون بواط تاع الياغورت à remplacer par la crème de la crème fraîche. Voilà, ونزيد ندير شويه تاع لا موتارد، عندي une cuillère à soupe de moutarde, une cuillère et demie, ça reste تانيت selon le goût. et bien sûr شويه تاع الملح باش ما نكترش بزاف باسكو ديجا لا موتارد اون elle-même راهي مالحه. هذه هي لا ماريناد ديالي تاع البولي. انا راح نخلط كلش، جو في فيلمي هاد البولي نغطيه بالفيلم اليمونتير وراح نحطو في الفريجيدير جو لو مارين لهذا العشيه ان شاء الله. نخليه اني دايره الصباح، العشيه راح نوجد لي ساندويتش ديالي نحطو ديريكتومون دون اون بوال. بكله ندير الزيت باسكو كاين ديجا الزيت في البولي ديالي، نحطو ديريكتومون في لابوال ونطيب هاد لو بولي ديالي.
درت البطبوط ديالي هنايا كيما راكم تشوفوا فيه ابخي ما طاب راهو فريمون فارغ من الداخل، هاو مازال سخون. فوالا هاهو فارغ من الداخل. راح نقطع وحده باش نشوفوها. فوالا كيما راكم تشوفوا هاوليك راه فارغ، ما فيه والو من الداخل. فوالا هاوليك لي ساندويتش ديالنا راهم واجدين كيما راكم تشوفوا لهنايا. ابخي ما كنت طيبت هذاك لو بولي في المقله، زدت دي فريت دو لا سالاد ان بو دو فروماج دو لا مايونيز et j'ai fait des sandwichs. الخبز جا خفيف هايل. فوالا هنايا جلي اكومبانيي افيك صبيعات بالبطاطا الانديان. هو لوغوبا ديالنا تاع اليوم، هذه هي لا غوسيت. فوالا فوالو ان شاء الله يعجبكم البطبوط ديالي وان شاء الله تسيوه. وي ا بيانتو ان شاء الله بور اون اوتر غوسيت. يعطيكم الصحه.